يعني الساعة 8 هون بنخاف نقعد، مهجورة ما فيها يعني العالم ما رجعت ابدا عليها، والمحلات كلها ما رجعت. يعني جاري بفل 6، انا بخاف اقعد وحدي. بينما قبل كيف كانت؟ قبل شو كانت؟ كانت عمرانة، منطقة عمرانة، كانت باريس هون. هلا من بعد سنة بعد المنطقة ميتة، يعني بعد ما رجعت كليا. يعني في بيوت كثير تصلحت اهاليها بعد ما رجعوا، ما رجعوا لانه في عامل النفسي يعني مش ظابط معهم. يعني في ناس عم يخافوا اذا بيسمعوا واحد كب تنكي بينقص. بالنهاية ما حدا بحب أو ما بحب إنه يكون مشهور، بس أنا كنت أفضل إني أكون مشهورة بطريقة تانية. لقب عروس بيروت برجع بقول لك بذكرني بيوم السواد على لبنان. أنا يمكن عرسي بيتعوض، بس الشهداء اللي راحوا أو الجرحى والدمار مين بده يعوض العالم كله؟